بسم الله على بركة الله. مرحبا بكم في مطبخ أميرة. مع الأشغال ديال المطبخ، بدينا كنرجعوا المواعن البلاكار. وشريت آلة الغسيل الأواني بيكو. هذه هي الماركة اللي شريتها، وشاركت معكم في مارجان مني شريتها. وغنوريكم المنتوج اللي غادي نستعملو، كذلك بزاف ديال الحوايج اللي غنوريكم. هذا المنتوج سميتو كازينو، فيه الملمع كيف كتشوفوا، فيه كذلك طابليت أي صابون، وفيه كذلك الملح. كاين واحد البواطه كبيره كيكون فيها 4 الباكيات، يعني كل باكيه فيها كيلو، حيت لا ماشين كدي كيلو في الشهر. هذه هي لا ماشين كيف كتشوفوا. يلا بديت غادي نحلها وغادي نستعملها، واستعملتها بزاف ديال الاستعمالات. كل مره كنصور لكم باش تشوفوا، كذلك انا تنعرف كيفيه الاستعمال، عاد ممكن نشرح لكم. دابا غادي نحل هاد الباكيه اللي فيها الملح. غادي ناخذ كل كرتونه مفروقه، هذه كازينو فارقه ليكم، يعني الكرتونه كل كرتونه فيها كيلو ديال الملح، حيت هو ماشي البنات سمعوا الملح صحابو ديال الطياب، لا، الملح خاص لي لا ماشين ديال غسيل اواني. وكنحتاجو كذلك اللتر ديال الماء عادي. هذه هي السليله ديال الماكينه. غنوريكم دابا اول حاجه هي طريقه الملح، لان الملح ما كنديروش ديما، كنديروه من كل شهر. لذلك كنوريكم في الاول استعمال. كيكون واحد الدواز اللي كيجي مع لا ماشين، هو اللي باش كنديروا الملح والماء. وهذا الشونتيو اللي كيجي مع لا ماشين، لانه كينصحوك بفينيش. وانا فينيش قلبت عليها في بيم، قلبت عليها في الاسواق، ما لقيتهاش. خديت كازينو، واللي كيعرف فين كتباع يقول لينا. وكيجي معاه حتى شونتيو ديال طابليت اي صابون، ولكن انا غنستعمل فقط غير كازينو في البدايه الاولى. غنستعمل المنتوج اللي عندي باش نبقى نستعمله. اول حاجه كنجيب الدواز، وكيجي مع لا ماشين كيساعدنا. كندير لتر ديال الماء، هذا الماء فقط من الصنبور. وهاد القرعه راه فيها العبار ديال اللتر. هذه هي الملحه كيف كتشوفوا، كيفاش كان اللون ديالها، كيفاش كتجي. والكرتونه كما قلت لكم كل كرتونه فيها كيلو. دابا غادي نفرغ هذا الكيلو كامل في الدواز، هو اللي كيساعدنا باش غادي نديروها في لا ماشين. وهذا هو المكان فاش كنحطوا الملحه. صافي، كنغرقها بهذه الطريقه كيف كتشوفوا. وبالنسبه للملح راه مهمه، لا ماشي ما كتبقاش عند ما كيبقاش الكالكيل. وكذلك هذيك الفلفله اللي كتوزع الماء، كاين فيها واحد الثقوب، هما اللي كيجمعوا فيها الكالكيل. وهاد الملحه الدور ديالها كتحيد الكالكيل. وغنديروا واحد الملمع. غادي نحل كيف كتشوفوا هنايا لا ماشي هاد البلاصه. كنعمروها حتى البلا، يعني تيبان كيخوى الملمع صافي. وهاد الملمع كذلك ما السلام كنديروش عليكم. بزاف. اليوم ان شاء الله غادي تعرفوا معايا ديك الآلة غسل الاواني ان شاء الله. ونشارك معكم باش اللي بغى يشري ان شاء الله الآلة الغسيل يعرف يعني الطريقه ديالها. هاد لا مارك هي بيكو. هذه اللي خديتها هي بيكو كما كتشوفوا. غادي نوريكم الداخل ديالها. نوريكم الداخل ديالها تشوفوها. هذه راه تبارك الله راه فيها جوج طبقات. الطبقه الاولى كيف كتشوفوا كتختي فيها بحال هكايا المواعن، كيسان، بلاصه الحاجه الصغيره. الحاجه الصغيره هذه فيها واحد الفرفاره هي اللي كتوزع الماء. كيف كتشوفوا هذه هي الفرفاره. هنا كتحطوا الكيسان، طبيصلات، الحاجه اللي يعني صغر، والحاجه اللي بغيت كبيره بحال هكايا. هاد الشبكه الثانيه تحطوا فيها طنجره، الحاجه اللي يعني الكبيره تقدروا ديروها في الشبكه الثانيه. كتجي معها واحد السليله حتى هي. هاد السليله ما كنديرهاش بزاف لان كتشد ليا الاسباس. هذيك كيديروها الاساس على الفرشيطات، المغارف، شي حاجه اللي كتكون صغيره. اما تقدروا تحيدوها وتستغنوا عليها وديروا باش تلقاو اتساع فين ديروا. صافي. وكاين هنايا المكان باش كنديروا الملحه. دابا يا غادي تشوفوا معايا. هاد المكان كنحطوا فيه الصابونه، كيجي مع هذه شونتيو ديالها. تقدروا تستعملوا، تقدروا ما تستعملوش. هما دايرين لك هنايا فينيش هي تستعملي. فينيش هي تستعملي كيقولوا لك، ولكن تقدري ديري اي لا مارك اللي كانت موجوده. بعض المرات ما كتلقاش هاد لا مارك فينيش. المهم كنستعملوا فيها هنايا طابليت صابونه كنحطوها هنا. بالنسبه هنايا كنحطوا هنايا الملمع باش كنلمعوا الاواني. صافي. وهنا كنحطوا الصابونه، وكنحطوا كذلك الملح. الملح راه
كنحطو يعني من الشهر للشهر. دابا المهم غتشوفوا معايا هاد التفاصيل اللي غادي نوريها لكم. دابا غادي نوضعوا نيت الاواني. مع دابا حنايا في الترتيب ديال الكوزينه كيف نتوما عارفين، وكاين يماعن بزاف يبقاو لينا في الكراطن. دابا كنبداو نغسلوا فيهم بحال هادشي كله كيفاش مسخين. مسخين غادي نشوفوا كيفاش غادي نبداو ملمعين. انا جربت فيها الانوكس كترجعو كيبري، ما نقولش لكم الانوكس كيف كترجعو. دابا كنجرب كذلك مع الباقي الاواني ان شاء الله، وغادي نوريكم طريقه الاستخدام ديالها وكل شيء، غير تابعوا معايا. هنايا مع كنرجعوا الماعن البلاكار ديالو. شوفوا كيفاش كتشوفوا الحاله ديال الكيسان في الكراطن. هانتو الحاله ديالهم الداخل ديالهم. الحاجه اللي زوينه في هاد لا ماشين ماشي فقط الغسيل، حتى التعقيم. ما كتعقم منين الاواني كترجعهم من داك الشيء. هانتو صافي يا ماما كتستف في الاواني تكمل التستاف ديالهم، ورجعت باش نوريكم طريقه الاستخدام ديالو. كتشوفوا بالنسبه للإينوكس كيفاش كترجعوا من داكشي. والله انا عجبتني في كيفاش كترجع الحاجه، كيفاش وكيفاش كترجعوا. الحاجه ديال الإينوكس حتى هي هذه كيفاش كترجعها. وهادو كيفاش حالتهم، لان شحال هما في الكراطن. ها هما عقلوا عليهم بحال كيفاش غادي نخرجوهم ان شاء الله. شوفوهم كيفاش دايرين منين ندخلوهم وتشوفوا. تنكملوا بعدا كي تستاف. البنات انكم ملي تبغوا تستفوا ما ديروش واحد فوق واحد، دائما كتستفوا الحاجه يعني مكفيه وتبقى غير وحده على وحده، ماشي شي فوق شي. هانتو البنات شوفوا، هانتو شوفوا درنا تسليله جمعت فيها كاع العويشقات كلهم ملقين. هانتو كتشوفوا يعني داكشي كان في الكراطن. كيف اللي متبع القناه مطبخ امير عارف الاشغال ديال المطبخ. هنايا كتشوفوا البرارد كيفاش حالتهم، حتى هما ها هما حطيناهم. كتستفوا ديما كما قلت لكم حاجه حدا حاجه، ما تستفوش شي فوق شي. هانتو كتشوفوا هذه كيفاش عامره. هانتو مابقاش عندها كاع اللون. هانتو باش تعرفوا معايا باش ملي ندخلهم لا ماشين كيتستفوا على قفاهم على وجههم باش ما يشدوش الماء. ماما حلي الطبقه الاولى باش يشوفوها حتى هنا خاصنا نديروها وما تكونش الفلفله التحتانيه ملامسه. هانتي هاد الفلفله ما خاصكم تضربوا ليها البال، ما تكونش شي حاجه طويله على قد هاد الفلفله، فهمتي؟ ها هما وهذه حتى هي ورينا استفنا هادو درناها كلها كيسان كاع جبدناهم. ها هما درناهم كلهم حالات. كنردوا البلاكار، كنغسلوا كنردوا البلاكار. صافي دابا غادي نبداو نوريكم الطريقه. وريناكم كيفاش درنا الملحه، طريقه الملحه وريناكم. دابا غادي نديرو اول حاجه نمسحوا الماء. لا كان شي حاجه ديال الماء ما نخليوش شي نقطه ديال الماء، ضروري نمسحو مزيان نخليوش. هنا باقي الملمع بلا ما نزيدو. الملمع راه كتطلع لي كتلقاي باقي. هانتو البنات بالنسبه للملمع هنا كيبان لكم بلا صافي، تعرفوا هنا بلا تعرفوا راه صافي ما يحتاجوش. كانت هنا ناقصه راه غادي تبدا تزيدو. المهم صافي غنسدو الملمع صافي ما نحتاجوش ونسدو. وهاد البلاصه نتاكدوا منها انها ناشفه. علاش غنحطوا هاد الصابونه؟ غنحطوا الصابونه علاش كنتاكدوا انها ناشفه باش ما تلصقش لينا. هانتوما صافي غنتاكد كنديروا بحال هكا. نمسحو الماء. هذا غادي بالنسبه للصابونه راه كتكمل لي انا في كل غسله. ما درتش يعني الصابونه الملمع اللي ما كنكروش. الملمع والملح طبعا كيبقاو الشهر. بالنسبه للصابونه ما درتش الصابونه ديال الشونتيو، جبت الصابونه البرودوي اللي وريتكم، ما درتش ديال الشونتيو ديال كازينو. صافي دابا غادي نبداو. مارشي قبل ما نديرو لا مارش نوريكم على الاستعمالات ديالها. نسدوها. التعميرات ديالها عندنا هنايا البرامج اللي فيها كيف كتشوفوا هنايا. عندنا البرامج، عندنا ديال البرنامج ديال نص ساعه، عندنا ديال ساعه، ديال ساعه ونص. كيف كتشوفوا على حسب الاواني، حسب الدرجه. بحال كون مسخين
نختاروا 70 درجه. 70 درجه هي اللي مزيانه، كدير ساعه ونص. بالنسبه هنايا بالنسبه للملح، هنا كتعطيك واحد كتشعل هاد هنايا البوله كتبين لك ان الملح ما بقاش. كذلك هنا هاد اللي كتشوفوا فيها هادي ديال دومي شارج، يعني مثلا بغيتو تخدموا غير طبقه وحده كتكون هذيك الطبقه الثانيه اللي كتعمروها، كديروا دومي شارج وديروها في نص ساعه الا بغيتو. صافي هنايا كتبين لينا ملي كنبغيو نديرو ديبار كتبين لينا هنايا كتشعل الفوق، يعني لا مارش يعني بدات كتخدم. هنا لافاج كتغسل، هنا سيجاج يعني كتشلل، هنا كتعطينا هي الاخرى عليها خاصنا الا شعلت هاد البوله صافي خصنا نحلو لا ماشين. ضروري خصك تحلوها، لان من الاحسن انكم تحلوها وتحيدوا المعان منها، ما كانت عندكم الوقت المهم تحلوها تنفسوها. كتكون فيها البخار كثير ديال السخونيه. والحاجه اخرى اللي فيها هاد النظام اللي كتشوفوه هنا، مثلا ما بغينا نديرو ديبار من هنا ل 9 سوايع او 6 سوايع او 3 سوايع كديري الديبار مثلا. بروغرام هذا البروغرام على حسب شحال بغيتيها امتى تبدا تخدم. صافي دابا غنبداو ان شاء الله. غادا نشعلوها ونديوها ل 70. نديوها ل 70. هذا هو البرنامج باش كتخدم به كنخدموا به هو 70. مقابله معك 70. مقابله هي 70 هي اللي خدمناها 70 درجه. شوف واش مقحقه. صافي هي هذه. صافي دابا غنديرو ديبار. دابا غنديرو الديبار غدا هي دابا كتعطينا العلامه، ولكن غنديرو ديبار. صافي سمعوا هي بدات. واللي زوين فيها ما كتعطيش الصداع بحال ما كايناش. انتو غنخليكم تسمعوا حتى الصوت باش لا سولوني اكثر كيسولوا على الصوت لا ماشين كيدير. هانتو غتسمعوا هي اصلا كتسمع بصعوبه، حتى كتقربي ليها بزاف عاد ممكن تسمعي. هانتو كتشوفوا دابا هي دابا خدام. ملي غتعطيكم هاد البوله الثالثه غتعرفوا انها بدات في قضيه التشلال ومبقى لكم الا هذه. المهم كتبقى في البوحده كتنشف. هذه فيها ملي توصل كتشل وكتنشف. وهنا ملي كتشعل العلامه الحمراء صافي حلي لا ماشين. صافي ساليت. دابا الصوت ديالها انها كتاخذ الماء. دابا المهم راه تبقى تتسالي. الضوء ديال الملمع ضروري كديروا الملمع، لان كيكون عندك البخار وداك الماء الساخن. الملمع كيعطي واحد اللمعان باش ما يجيش الاواني مضببه. صافي دابا نلتقاو تتكمل معنا وتشوفوا النتيجه ان شاء الله. دابا هي كتاخذ الماء، هانتوما ما كاين لا صوت لا والو. كتاخذ الماء تاخذ الماء ديالها الكافي اللي غتغسل به صافي وتبدا. هانتي كيف كتشوفوا هنايا دازت هنايا يعني الوقت العمل هنايا لافاج. هنا دابا وصلنا لوقت التشلال. دابا هذه اللي كتضوي دابا وقت التشلال غيبقى تيعطينا هذه المرحله، وغادي نكملوا ان شاء الله نوريكم الاواني. بغيت نوريكم الحاجه بالحاجه باش تعرفوا الطريقه ان شاء الله. بحال هكا رمضان جاي الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه. تبغوا بحال هكا اله الغسيل الاواني نعطيكم بعدا كاين واحد المعلومات ان شاء الله تستافدوا منها. دابا هنايا دايره الاواني خدامين. دابا ماكينه الصابون حتى هي كتصبن. دابا هذه سميتها هاد لا مارك سميتها اريستون. يلا خرجت هاد لا مارك فيها 8 كيلو اللي عندي انا. ان شاء الله الا بغيتو هاد لا ماشين نشرح لكم كيف الاستعمال ديالها اللي كنتو ناويين تشريوها. انا ما شرينا هادي وهادي، حتى قادينا الكوزينه وقادينا البرونشمون باش يخدموا. المهم ان شاء الله الا بغيتو نخليها لكم في الفيديو المقبل. كتبوا لي على التعليقات وانا راهن الاشاره ديالكم. زوينه فيها لا صوت لا والو. ماما عجبتها قالت لك ما فيها لا صوت لا والو، هادئه كيف كتسمعوا. وهادئه ما هادئه لما والو، هادي بحال سيلونسيوز يعني لما قربتيش ما تسمعيش. وهادي راه كيكون واحد شويه كيف كتسمعوا الدوره كتبدا تفرك وكيبدا تفرك. ولكن بهدوء ما كديرش الصداع. هانتو سمعوا صافي هادشي اللي فيها. المهم هادي نخليها لكم حتى الا بغيتو غنديرها لكم في الفيديو المقبل ان شاء الله. هانتو كتشوفوا كيفاش نوريكم دابا الاواني. داكشي اللي بغيت نوريكم اللي كان حالته.
ورينا ماما داك كيفاش كيبري هذاك الشيء. كانوا هادو هما حالتهم من فوق. شوف هنا كيفاش عقلت على هادي، لا عقلت بريو. على هذا كي كان وينهم والله. ها انتم شوفوا الداخل ديال كيف كيكون واحد اللمعان زوين. كتلاحظوا واحد اللمعان. ها انتم كتلاحظوا ان وماشي اكثر حاجه كتلمع حتى التعقيم. كنعقموا الماعن ديالنا وسخان دابا. علاش خاص ضروري لا ماشين تحل. من احسن انكم تاخذوا الاواني ديالكم تحيدوهم ديك الساعه، او لا ماشين تحلوها ما تخليوش مسدوده، لان كيكون فيها واحد الحراره اللي كانت فيها خاصها ضروري تبرد. نمشيو للشبكه الثانيه اللي كنا درنا فيها الكيسان. نشوفوا الاخرى. الدراري كي كانوا هادو عقلتوا عليهم. الا جيتو ترجعوا الفيديو كيفاش كانوا دابا راه كيبان فيهم حتى وجه كيبان فيهم دابا كيفاش ملامعين. حنا نبانو فيهم. هنايا هادو هما كانوا مغبرين كلهم. كانت حاله تبارك الله يعني. حق العويشقات كنت وريتكم العويشقات كيفاش كانت حالتهم. هانت شوفوا كيفاش كيبريو. هانت تبارك الله. واخا تكون حاجه مصديه شحال من مده كترجع مقاده. كاين البراد كاين كلشي. هادشي حنايا غادي نديرو غادي نستفوه ديريكتومون. نستفوه كتنشف كتعقم كتنظف يعني ما نحتاجوش شي خدمه يعني زوينه وكتنفعنا. كتلاحظوا هذا كان الغطا ديالو كيفاش كان مغبر بزاف. كيفاش كيبري وجا زوين. حتى هادو نبدا كنحلوهم باش غادي نصافوهم. كيف كتشوفوا هنا غادي نصافوهم هنا في البلاكار. ندخلوهم هنا في البلاكار حاجه بحاجه كندخلوها ان شاء الله. شوفوا هنايا بلاصه الصابونه كملات. بعض المرات على حسب الاستعمال، بعض المرات كتبقى لك الصابونه يعني شويه، بعض المرات كتكمل لك الصابونه كامله. اما بالنسبه للملمع راه كيبقى حتى كيعطينا الانذار كوريتكم صافي. وهادشي اللي كاين.